اليوم الحلقة الثالثة من تحدي البقاء، وبهاي الحلقة راح اشتري من التاجر منتجات، وراح اقرأ تعليقات الناس، وراح اسوي اصعب تحدي بالسلسلة. صباح الخير شباب، اليوم الثالث إنه هنا بالتقييم، والشمس الساعة تقريبا 8، بس هو هذا جو العراق. okay، طبعا قعدت ولقيت ظرف هنا، جاي التاجر حاط لي ورايح 100%. okay، بسم الله نقرا وياكم. اليوم الثالث والمهمة الثالثة. okay، مثل ما قلنا لكم مهمتين يومين اقدر اسويهن، واقدر اسويهن خلال يوم. المهمة الاولى من اليوم الثالث. اوف، اليوم خل اقرا لكم وافهمكم. طبعا لسه حتى الريق ما متريق، هسه اسوي او اتاني التاجر يجي اليوم راح يجي. okay، اكل ما عندي. تمام. المهمة الاولى، اليوم ممكن تطلع برا التحدي من خلال لعبة من اللعبات. اليوم راح تكون اكو موجودة لعبة بالليل تقدر تسويها او غدا بالليل، واللي هي لعبة الكرات. راح يجيك التاجر بالليل وراح يفهمك كل شي. ثواني، هاي يحتاج لها قومة. يا الله، هسه هلا عوف الظرف. اليوم ممكن اطلع شلون؟ اجتني مهمة من المهمات، التاجر اليوم بالليل راح يجيني، واكو لعبة الكرات او باكر بالليل بكيفي، عندي يومين بس، اللي هي لعبة الكرات. ما ادري شنو، ولكن ممكن اليوم اطلع، التاجر يجي بالليل وراح نفتهمها سوية. الثاني، المهمة الثانية، تقرأ تعليقات الجماهير. okay، تعليقاتكم راح اقراها اليوم، ونشوفها وباكرها ما ادري، بس المهم هم تعليقاتهم راح اقراها. وهسه كملنا مالت المهمات. okay، ظرف، تقعد الصبح تلقى ظرف جايك. الله اكبر. نام طبعا نومه، شوف هيك نامن وهو باردة حلوة بالليل، بس ما خلاني انامن الهوا كل شوي ونام هاي الخيمة تنام علي. okay، عند النار هاي. اتاني التاجر اليوم اشتري حطب، اذا جايب حطب وياه. okay، يا ربي. اليوم راح، اليوم اسميه يوم الملاك، يوم الملاك شنو؟ المهم يوم الغناء. اليوم راح اشتري هواي اي شيء. اليوم التاجر راح يجيبه راح اشتري. ماي ما عندي، تمام، اكل ما عندي. طبعا هسه قاعد يقولون الدنيا شمس، لا تشعل نار، تشعل نار بس هيك حتى المقطع يصير بالمحتوى، فيعني عادة تسكر، لان الا اذا اتاني okay. والله اشتعلت. okay شباب، هسه التاجر راح يجي 100%. okay، مو هسه بعد شوي هنا، ولكن اكل 100% جوعان، وها حقنا فرد ماي، ماكو ماي. تمام. السلام عليكم. هلا ولا عليكم السلام. 1861 نقطة اليوم عندي؟ ايه. ايش قد؟ ايش قد؟ 1861 نقطة. وات؟ ايه والله. والله استوني ادري. ايش قد زدت؟ ايش قد مشتركيني؟ شباب، شكرا، شكرا، ما تكفي، شكرا، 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 قول 10 مرات شكرا، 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 شكرا لكم. 1861 نقطة. أعطيك مايك. okay، وين اليوم؟ غراضك جايب لي. يا الله. okay. يلا طلع لي. يا الله يا رب، والله شكرا لكم. بس اهم شيء لا تغلي الاسعار على المتابعين. هاي. ترى هاي انتم باعتبار. حواجب الشمسية. اوف. شنو هاي بس؟ ومنتجات التاجر راح تكون معلبات، ماء، مظلة، شقة، وأدوات طبخ. بعد ايش عندك؟ عندي بطل مي. بطل مي. بطل مي؟ بيش؟ 300 نقطة. ها؟ ب 300 نقطة. شنو؟ ب 300 نقطة. اوه بس والله بارد هو، يعني ماي. يلا عندنا اول شيء بعد. أول عقل هاي، وعندي جبن الشفقة. آخر هاي شفقة، هاي الشفقة تدري مشتهيها أنا من زمان. لا أنا أريدها. خذها. وعندك فول، عندك الفول، عندك هاي مالتك ما تنسد حبيبي. عندك هذا اللحم. okay. وعندك هذا حمص. بعد أنا طويل سديت هاي. okay هسه ايش عندك؟ هاي ما اريدها، بلش نقطة. هاي بيش شفقة، هاي بيش 250 نقطة. انت ترى مصبوط من الشمس. okay فخلي بس احط المظلة للجمال. okay حتى يعني ودور اخذها لان 100% ما راح اشتريها. okay بس هيك انه تمام. يلا انت حبيبي. المهم انا هاي الشفقة راح اخذها 250. بعد طلع لي ايش عندك؟ 250 نقطة هاي، وعندي لحم، عندي فول، وعندي حمص. هاي منين؟ هيك. okay يا الله. حمص بيش؟ بيش هاي؟ ب 300 نقطة. هسه 300 وهذا بيش؟ 300. 300 و300 600، وانا عندي 1861. حلو 600. بعد ايش عندك؟ صحون. صحون بيش الواحد؟ الواحد يعني انت على كيفك ويانا. 200. قلت له على كيفك و200. اعطيني واحد. عندي خواشيك. الايد ما بيها شيء. okay لا بيش ويا وحده؟ هي الوحدة ابيع لك اياها 500 نقطة. خاشوقة ب 500 صح. انا اكل بيدي وبكتيريا وهاي، بس لا ما اريدها. بعد ايش عندك؟ وعندي طاسات. عندي طاسات. بس 200 نقطة. لا حبيبي لا، اشتري بطل ماي. بسم الله. تدري راح ترايق هسه استوني. بسم الله. هاي الدنيا تصمت صمت ويترايق. بقالي هسه عندي 200، لا 300 عفوا، مو و300. 300 و300 600. وهذا بيش قلت لي؟ 200. 200. 200. 600 و200 800، يعني بقالي 1061 نقطة. والشفقة 1061 نقطة. بس الشفقة تبيعها؟ بس الشفقة تبيعها؟ 200. شفقة 200 عندي 800، يعني هسه أنا 1000 نقطة. بقالي 861 نقطة. تمام هذا هو. وشكرا لكم. شوفوا طبعا اشتريت هذني. okay صار مجموعي وي الشفقة هاي هم صار مجموعي 1000 نقطة. تمام قلت له دور سوي لنا خصومات، ولكن شكرا لكم على الاشتراك وال like. okay هسه هذني ب 1000 نقطة هنا. okay يلا هاي المظلة تعطيني اياها هدية؟ لا. يلا قوم. اعطيتك مرتين. صدق مرتين. okay باول يومين. يا هاي شلون؟ okay هاك حبيبي قوم يلا خذ غراضك. يلا هاي مكاني هنا. هنا. okay شباب هسه خذ المظلة للمصور. عادي وقف. انا وياك بيها. يلا يلا هاتها هاتها. انا وياك بيها. افتهمت لو لا؟ مظلة مظلة للمحتوى، يعني انا ما راح استخدمها بس حتى يعني شوية تصير حلوة الإضاءة. تمام يلا. الله اوه راح تطير. okay للمصور مظلة طبعا. هاي. تفضل تفضل يا هسه هيك top. okay يلا حبيبي، الله وياك. باكر جينا منتجات جديدة، تمام؟ يلا امشي، يلا يلا الله وياك. okay شباب، هسه هذا راح اشرب بس الماي، تمام؟ بس okay شباب، هسه طبعا صور هاي. المهم بعد ما ابي الحين هاي هم راح اكلها، راح اشرب بس ماي، تمام؟ وراح طبعا الظهر ما راح اصور، هسه هاي راح تخلص تقريبا. هسه الساعة شنو؟ الساعة طبت 10. okay حبيبتي، قبل شوي قلت ب8، هسه شو بسرعة 10، مو تقطيع وهاي. المهم ظهري هم بعد ما راح اصور، هاي هم ما راح اكلها، راح اضمها للمغرب تقريبا حتى تصير وجبة واحدة اكلها كلها. okay راح ابقى بس على الماي والنار ما راح اسويها. وهاي عندي اشترى الشفقة والمصور، يعني استعين مالتك ما ظل انا يعني. okay وشكرا والله انصدمت طبعا، يعني 1861 نقطة قنبلة. okay ف هسه هذا هو جزء العصر اسوي هنا. اقرا تعليقاتكم. okay وهسه يلا في مال لا مو في مال لا، العصر اشوفكم. وسدت النت. okay تعبت. هسه رجعت ما ادري ايش صار، المهم بس بدلت الموبايل وخليني نقرا. وهسه طبعا راح اقرا على الاكثر جايب لايكات. okay يعني اكثر تعليق ما راح اقراهن كلهن، المشابهات راح ابقيهن. okay والايجابيه والسلبيه عادي، ما عندي اي مشكله. نبدا باول تعليق، عبود حسين من كان صغير او صغير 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 صغير، المهم ما علينا. 46 ذاك جايب قلب وراداني عليه، قلت له الكل يقول. okay هسه انتوا راح تفهمون ليش. كاتب واحد صايرة عركة طبعا، حبيبي حبيت قوية قوية لو جنسية قوية لو جنسية، ايش يقصد؟ المهم نجي للبعده، جايب 24 like. حسيت السلسلة تشبه عبد الله حسين، ما ادري ليش. استمر، احنا ندعمك، مبدع جدا، استمتعنا بالحلقة. طبعا هاي تعليقات الحلقة الأولى. أول شي شكرا لكم، تحياتنا هم لكم. okay وعبد الله حسين قلت لكم الكل يقول، هسه انتوا راح تفهمون. تحياتنا له عبد الله حسين، خوش YouTuber، هسه هم قاعد يسوي سلسلة، تمام؟ استمر، احنا ندعمك، مبدع جدا، استمتعنا بالحلقة. هو هذا اللي انا اريده، كل الحلقات، تمام. وهاي الحلقة هم تستمتعون. استمر، احس راح تصير مشهور كبير. العالمية ما راح يقولوا لي جائزة اوسكار راح اخذها. المهم هاي قاعد هسه انزل، ما قاعد امشي على الارقام، لا خلينا نرجع على الارقام. جايب 15 like. okay شعارات، خل اسوي عدم ازعاج. المهم واحد جايب 15 like، ايش قايل لي؟ اول فيديو اشوفه لك ومبين محتواك اسطوري قياسا بعمرك، استمر مبدع. هنا نقطة مهمة، تمام؟ على هاي اول شي شكرا لك، تحياتنا لك، وعلى راح تستمتعين بالمقاطع القادمة. شفتوا محتواي القديم؟ okay كل شايفه راح يتغير بنسبة بعد السلسلة مقاطع، راح يتغير بنسبة 1000%، قليلة 1000 مليار بالمية راح يتغير المحتوى. مقاطع القديمة الله وياهن حبيبي، ودي احذفهن من القناة، بس بعد يعني ان شاء الله نقول ان شاء الله تصير يعني نصعد ان شاء الله، نسوي مقطع ردة فعل على مقاطع القديمة وهذا من عندهن. okay نروح البعده. وين ايش قد جايب؟ واحد جايب 10 لايكات. متابعينك من بغداد، احلى سلسلة اشوفها، استمر تستاهل الاشتراك. اهلا باهل العاصمة، هم كاتب لها اهلا باهل العاصمة، احلى سلسلة اشوفها ان شاء الله، سلسلة جميلة بسيطة خفيفة، تمام تستاهل الاشتراك، شكرا. طبعا شوفوا والله التعليق هو صراحة راجعه وبعد ما راح استخدمه. المهم المرة الثانية قلت والله ما بي شحن، فقرة هو راح يروح يتعشى فخليه يشحن لي اياه. المهم قلت انه انا بالحلقة مالت اليوم اللي راح تشوفوها على حلقة السبت قلت انا بحلقة الخميس اللي هي الثانية، هاي الثالثة، قلت انه انا ما اريد المقاطع تصير طويلة لاني بعدني بالبداية، وهاي منطقيا المشاهد ما يعرفني وانا بعدني مو مشهور، فمستحيل مثل يقعد 25 26 دقيقة، اقل شيء يقعد لي اذا يريد يشوف قول 15 16 دقيقة بالهواي هاي. ولكن والله قاعد انا اشوف بالمونتاج وهاي قاعد اقصقص هواي، بس هي هاي طلعة فقط 20 25 دقيقة، وتطب الحلقات 40، وهسه هاي هم طويلة اوكي. ولكن شو اسوي، هو هاي بعد شو اسمه، هاي بعد شنو، هاي بعد الحياة، هاي بعد الحياة. المهم هسه نروح طبعا نغسل الماي المصور جايبه وياه ونغسل ونتوضا لان قرب راح يأذن، ونصلي، وورا الصلاة وانتم هم أهم شي صلاتكم لا تنسوها دائما. أذكر مو دائما، الأشخاص القريبة علي دائما أذكرها، ولكن انتم هم كذلك أهم شي صلاتكم التزموا بيها. بس راح يجون مو سوي رياء، الشخص عود ملتزم دينيا وعود يعني لا حبيبي، ولكن هي أهم شي صلاتك. تمام. فهسه نروح نتوضا، وبعدها راح يأذن، نشوف الدنيا اوكي، ووراها نتعشى ونسوي المهمة الثانية اللي هي أصعب مهمة، مثل ما شفتوني الصبح ردة فعلي النارية. اوكي. بسم الله الرحمن الرحيم. بعد ما كملنا هسه طبعا راح اطبخ او اشعل النار. ليش؟ لان انا اليوم جبت حمص، اوكي، فاشتريت من التاجر الحمص، فالحمص ايش يحتاج؟ اكيد يحتاج هذا العلبة. تمام. طبعا ورا ما اكمل اريد اسوي شغلتين. شنو هذين الشغلتين؟ اول شغلة اوقفوا بس خليني اسوي هاي. هسه طبعا شباب شلعت الاوراق، اوكي، وهاي باقي من اخر يوم، هاي طبعا سخنت وهسه شغلتهن. تمام، هذا الحطب غير تعبني. اوكي، هسه ورا ما راح اكمل تشعيل النار والاكل، طبعا راح شو اسوي ورا ما اكملهن؟ راح عندي اولا مهمة الصبح، وظرف اجاني مثل ما شفتوا انتو. اوكي، ظرف اجاني، انا كملت بس مهمة قراءة التعليقات، وبقت لي مالت الكرات اللي افتهمناها. اوكي، راح التاجر هسه بعد ما هو اوكي، لحد اتوقع لحد ما اكمل النار والاكل، ممكن اسوي البيت التاجر ما يجيني من تاني، ولكن ان شاء الله اليوم ما راح يكون اليوم الاخير واكمل المهمة. اوكي، هسه طبعا هاي النار اول شيء الاضاءة قويناها حاولنا، ولكن مصور باكر 100% تجيب لي اضاءة، تشتري اي شيء اضاءة. حطينا هاي فلاش نشغلنا وهاي وهذاك هم اوكي، وهم اضاءة عاوية. واكو تعليق هم من تعاليق كاتب كل شيء حلو بس لو سوي اضاءة. ان شاء الله والله راح نحاول نسوي اضاءة. اوكي، المهم شباب هسه طبعا راح اطبخ الاكل واسوي المهمة الثانية لحد ما يجي التاجر. اوكي، جبت بالتحدي. اوكي شباب، التاجر وصل قبل حتى لا اسوي الاكل. اوكي، قبل لا اسوي الاكل التاجر اجاني وراح اسوي المهم. اليوم ممكن تطلع من التحدي. اوكي شباب، مثل ما قال التاجر اليوم ممكن شلون فكرة وشلون راح اطلع. تعالوا شوفوا، عنده هنا 3 كرات صفر، اوكي، وثلاث كرات خضر، هاي كرتونة. التاجر طبعا راح يخبطهن. تمام، راح يخبطهن. اوكي، واني راح اغمض عيوني او افر وجهي للمصداقية تماما، وهو راح يخبط واني شوفوا مثل ما قاعد تشوفون، شوفوا تعالوا، انا مغمض راح اسحب كرة، طلعت لي صفرة يعني اطلع، بس تكون مو واحدة، صفرتين تطلع لي اطلع، طلعت لي خضرتين ابقى. اوكي. ونقول بسم الله. يلا نبدأ. يلا نبدأ. اول شيء، اول جولة، يلا فوق. Okay، دانا إلك. ها. يلا. بسم الله الرحمن الرحيم. Okay، هاي لو هاي، هاي والله حتى لو نشوف. يلا، واحد، اثنين، ثلاثة. اوه، اول كرة اطلع. هسه بقن كراتين صفر، اذا اسحب بعد وحدة صفرة رسميا انا برا التحدي. Okay، يلا هسه نعيد هاي. يعني okay شباب، مهمة والله، يا ربي يا رب. بسم الله. ايه، هاي الكرة تطلع برا. هسه اللحظة الحاسمة، يا رب يا اما اوقف. مستعجل، انت تريدني اطلع برا. طلعت لي خضرة للشرح، اخر شيء ابقى بالتحدي. طلعت لي صفرة، رسميا انا خارج التحدي وتنتهي السلسلة. يا رب. يا رب. راح تكون اخر لحظة بالسلسلة. فشكرا على دعمكم، شكرا على تعليقاتكم الإيجابية والسلبية، وشكرا على كل كلامكم الحلو والاشتراكات واللايكات. ما أدري ممكن هاي تكون شنو آخر، حتى هاي النار طفت مثل ما تشوفون، فيجوز هاي آخر لحظة بالتحدي. ولكن يا رب نقول إنه آخذ الكرة الخضراء وأبقى لليوم الرابع. يلا بسم الله نبدأ. يلا أخبط. يا رب يا رب يا رب يا رب. بسم الله بسم الله بسم يلا. الله. يا رب يا رب يا رب يا رب يا رب يا رب يا رب. اسحب. بسم الله الرحمن الرحيم. يا رب يا رب يا رب.